في فيديو النهاردة على قناة عالم جديد هنتكلم على الباي نتورك، العملة الرقمية اللي ممكن تعدلها من موبايلك بسهولة. لو مهتم بعالم العملات الرقمية وفرص جديدة تابع الفيديو للآخر، معلومات قيمة. وما تنساش تدعمنا بالاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر عاجل وضخم: أعلن بنك الشعب الصيني بشكل مفاجئ أن نظام التسوية عبر الحدود باستخدام اليوان الرقمي الصيني سيتم ربطه بالكامل مع 10 دول من الإيسان و6 دول من الشرق الأوسط، مما يعني أن 38% من حجم التجارة العالمية سيتجاوز نظام سويفت الذي تهيمن عليه الولايات المتحدة، وسيدخل مباشرة إلى ما يعرف بلحظة اليوان الرقمي. هذه اللعبة المالية التي وصفتها مجلة The Equintis بأنها معركة الخطوط الأمامية لنظام بيرتيون وورد 2.0 تعيد كتابة الشفرة الأساسية للاقتصاد العالمي باستخدام تكنولوجيا البلوكشين، بينما لا يزال نظام سويفت يعاني من تأخيرات في المدفوعات العابرة للحدود تستغرق من 3 ل 5 أيام. فإن الجسر الرقمي الذي طورته الصين قلص زمن التسوية إلى 7 ثواني فقط في أول تجربة بين هونغ كونغ وأبو ظبي. قامت الشركة بدفع مورد في الشرق الأوسط عبر اليوان الرقمي، ولم تمر الأموال عبر 6 بنوك وسيطة كما في السابق، بل تم استلامها في الوقت الفعلي عبر دفتر أستاذ موزع، وانخفضت رسوم المعاملات بنسبة 98%. هذه القدرة على الدفع الخاطف جعلت نظام التسوية التقليدي القائم على الدولار يبدو فجأة بطيئا ومتخلفا. ما يقلق الغرب أكثر هو الحصن التقني للعملة الرقمية الصينية، فالتكنولوجيا المعتمدة على البلوكشين تجعل المعاملات قابلة للتتبع وتنفذ تلقائيا قواعد مكافحة غسيل الأموال. مشروع دولتان منتزهان بين الصين وأندونيسيا استخدم بنك الصناعة اليوان الرقمي لإتمام أول دفعة عبر الحدود، واستغرق الأمر 8 ثواني فقط من تأكيد الطلب إلى وصول الأموال، أي أسرع ب100 مرة من الطرق التقليدية. هذا التفوق التقني دفع 23 بنكا مركزيا حول العالم للانضمام إلى الاختبار جسر العملة الرقمية، حيث تمكن تجار الطاقة في الشرق الأوسط من تقليل تكلفة التسوية بنسبة 75%. التأثير العميق لهذا التحول التكنولوجي يكمن في إعادة بناء السيادة المالية، فعندما حاولت الولايات المتحدة معاقبة إيران عبر نظام سويفت، كانت الصين قد أنشأت بالفعل حلقة مغلقة للمدفوعات اليوان في جنوب شرق آسيا. وتظهر البيانات أن حجم تسويات اليوان عبر الحدود مع دول الإيسان تجاوزت 5.8 تريليون يوان في عام 24، بزيادة 120% مقارنة بعام 21. كما أدرجت 6 دول منها ماليزيا وسنغافورة اليوان ضمن احتياطاتها، وأكملت تايلاند أول تسوية نفطية باستخدام اليوان الرقمي. هذا المد المتصاعد من التخلص من الدولار جعل بنك التسويات الدولية يعلق قائلا: الصين تعيد تعريف قواعد اللعبة في عصر العملات الرقمية. لكن ما صدم العالم حقا هو التخطيط الاستراتيجي للصين، فاليوان الرقمي ليس مجرد أداة دفع، بل هو حامل تقني لاستراتيجية الحزام والطريق. في مشاريع مثل سكة حديد الصين لاوس وقطار جاكرتا باندينغ فائق السرعة، تم دمج اليوان الرقمي مع نظام الملاحة بيدو الاتصالات القمومية لبناء طريق الحرير الرقمي. وعندما تستخدم شركات السيارات الأوروبية اليوان الرقمي لتسوية الشحن عبر الطريق القطبي، تكون الصين بذلك قد زادت كفاءة التجارة بنسبة 400% بفضل تقنية البلوكشين. هذه الاستراتيجية التي تمزح بين العالمين الواقعي والافتراضي تجعل الهيمنة الدولارية اللامركزية تشعر بتهديد نظامي لأول مرة. اليوم 87% من دول العالم أكملت تكاملها مع نظام اليوان الرقمي، وتجاوز حجم المدفوعات عبر الحدود ل1.2 تريليون دولار أمريكي. وبينما لا تزال الولايات المتحدة تناقش ما إذا كانت العملات الرقمية تشكل تهديدا لمكانة الدولار، كانت الصين تبني بهدوء شبكة مدفوعات رقمية تغطي 200 دولة. هذه الثورة المالية الصامتة
لا تتعلق فقط بالسيادة النقدية، بل تحدد أيضا من سيتحكم بشريان الاقتصاد العالمي في المستقبل. هذا خبر ضخم جدا ويمثل تقدما كبيرا في مسار التخلص من هيمنة الدولار، وقد يعيد تشكيل النظام العالمي بالكامل. هل ما زال هناك شك فيما أقول لكم؟ نقاط هامة جدا في هذا الفيديو: كيف يكون مشروع ثوري على هيمنة الدولار الورقي الأمريكي؟ وتم ذكر في هذا الفيديو أن هذا البلوكشين مرتبط ب 200 دولة، والأكيد من هذا العدد هو أولا ربط هذا العدد من الدول. إذا من المؤكد أن الدول الغربية كلها إن لم تكن معها الولايات المتحدة الأمريكية نفسها دول نظام السويفت هي الأخرى مرتبطة بهذا البلوكشين. ثانيا، ما تستنتجوه من سرعة المعاملات هذه الشبكة، أي أنها تعمل على جودة الرسائل للمدفوعات العابرة للحدود بنظام باي ISO 2022، وذلك يتضح أساسا من تحول كل الدول بما في ذلك نظام سويفت المشار إليه إلى نظام ISO 2022. شبكة سلاسل الكتل معدودة فقط هي التي تخضع إلى نظام جودة الرسائل للمدفوعات العابرة للحدود ISO 2022، ولكن واحدة فقط هي من تتباهى بتواجدها في 200 دولة، وهي أيضا الشبكة الوحيدة التي تم في الفترة الاختبارية لها معاملات يوان مع منصة بريدج الرقمي بينها وبين سائر العملات المركزية للدول، وبالتالي عرفتوها ان هي الباي نتورك. حينما يكون هناك نظام عالمي مالي جديد بهذه القوة، يجب ان يكون العقد او العقد الفائقة لهذه الشبكة ليست فقط للمؤسسات سواء شركات تعدنها، حتى لا يأتي يوم يهدد فيه نظام كاملا بالتوقف من تجمع أو اتحاد دولي لو قرر أكثر من 100 دولة إيقاف العقد فتتعطل الشبكة. لذلك يجب أن تكون أعداد النودز كبيرة وكبيرة جدا، وتكون لا مركزية للمؤسسات وللأفراد. ولا تنسوا إن هي ما بتستهلكش طاقة الأرض. طبعا أكيد أنتوا عرفتوا إيه هي العملة المشار إليها. يجب أن يكون شبكة مثل هذا تتفق مع القواعد العامة لمكافحة غسيل الأموال وتمويل الإرهاب، لأن هذا اقتصاد كل دولي لن يكون به اقتصاد موازي أو أي جانب منه. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو استفدت من المعلومات أو عندك أي سؤال عن باي نتورك اكتب لنا في التعليقات وهنرد عليك في أسرع وقت. وما تنساش تدعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان تتابع كل جديد. شكرا لمتابعتكم ونشوفكم في الفيديوهات الجاية على قناة عالم جديد. سلام.